اولا يعني هواي يعني وانا احب اسجل. اولا يعني الاستاذ معين قال مناظرة، هو لا يوجد شيء اسمه مناظرة. نعم. هذا النظام السياسي متهرئ. نعم. هذا متهالك لا يمكن انعاشه مرة اخرى على الاطلاق. نعم. يعني فقط دعيني اكمل هاي الفكرة. اولا شوف اكو عقبات امام تشكيل حكومة. نعم. العقبة الأولى هو سماحة السيد مقتدى الصدر، والسيد مقتدى الصدر رافض لمحمد الشياع السوداني، ليس لشخصه لكن للتوافقية وإدارة الدولة. نعم. أولا هاي إدارة الدولة منو؟ أريد أشوفها منو؟ خلي يطلعونا بالتلفزيون يقولوا إحنا إدارة الدولة، منو رئيسها؟ سجلت كتلة، منو اللي موقع بيها؟ ماكو لحد الآن. نعم. فشي هيك وهمي. زين، اثنين وهمي؟ وهمي. ها. اي ماكو شيء. والله عمي يعني هذا الوهمي زين اللي اختار النائب الاول ب 243. إيه من هو هذا النائب الاول؟ انت ما انت انا ما قاطعتك اليوم، انا ما قاطعتك، اذا تريد نقاطعك اليوم كيفك؟ اتحدث بجانب. إيه ما اخليك نعم. تحكي ترى اذا تقاطعني هسه ما اخليك، هم اعقب عنك. ما في شيء، الحلقة تصير سجال. انا نعم. وهمي، قل لي منو كتلة هسه. ال party انطيني توقيع، لا تحكي لي. انا اقول لك، وياهم شارون، انا اقول لك وياهم شارون. واضح سيدي الكريم، انا اقول لك انطيني دليل، انطيني ورقة، انطيني مؤتمر. اي انطيني دليل. الدليل اللي عندي انه ائتلاف ادارة الدولة اجى الى مجلس النواب 243 نائب اختاروا النائب الاول. نعم. لا خوب هذا الدليل خوب اختاروا حاكم الزامل ايضا 243 نائب. لا هذا مو دليل. نعم. هذا 243 نائب عبر الثلثين، فهذا دليل واضح. دليل عزيزي. ايام قليله وسوف يتم الاعلان عن الهيئة السياسية الخاصة بائتلاف ادارة نعم. الدولة، والذي سوف يتكون كمجموع نواب ما يقارب او ما يصل الى 270 نائب. هسه انت لحد الان هسه تتكلم بالمستقبل، ما حكي، ما انطيتني سيدي الكريم، انت لحد الان ما انطيتني مؤتمر صحفي ولا انطيتني ورقة. بالمؤتمر الصحفي عزيزي انت كتلة، تقول لي انا كتلة، عندك دليل واضح ترى النائب الاول انقاذ وطن عندما تشكل ظهر بمؤتمر وطني وبتوقيعات ونزل الى الشارع. اسمح لي بعدين. لا تقول لي بعدين، انت تريد تنكر بيه. انا اقول لك انت استخدمت الكاتيوشا، انا اقول لك انت قصفت بيت رئيس الوزراء، انا ما اريد اعيد لهذاك السابق. رئيس الوزراء طلع قال من قصف. هسه خلي يعني ارجع واقول لك شلون وهمي، وهمي لانه لم يسجل حتى هذه اللحظة، لا الاطار التنسيقي هو كتلة ابدا اطلاقا، ما مسجل ولا برئيس ولا كله لامي. تحالف. شنو التحالف استاذه؟ احنا انا اريد هسه كتلة يسجل بالجلسه التي ينتخب فيها. لا قبيلها استاذي العزيز، قبيلها يوم واحد. هسه احنا الانقاذ وطن قبل لا يدخل ينتخب الرئاسات الثلاثة ايش كان؟ كان عقد مؤتمر صحفي والقاء السيد الشيخ حسن العذاري وانطلقوا الجماعة. انتم الى لحد هذه اللحظة انا خل اعيدش لموضوع نعم. السيدة حنان. نعم. نعم. وهمي ماكو شيء. اذا اي وهمي لحد هذه اللحظة.